هو هيك لعد، هو هيك قالوها، هو هيك والله. صوروا ان شاء الله. يعني هو ولا متظاهر، يعني هو هيك انضرب. هذول الامين والاستخبارات. هاي الاستخبارات مدنية ضربوا المتظاهرين، ناس عزل قاعدين بالحديقه، لا مسوين شيء ولا شايلين شيء، وضربوهم بالتقاطع مالت الثورة محافظة بابل.